السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم رسوم من قناة بلاي فول ستيشن. اليوم جايكم بحلقة جديدة من سلسلة Clash of Clans. اليوم راح نطور البيت level 9، يصير level 9. راح نخسر لعيونكم 30 جوهرة وصار level 9. هسه نبلش ننزل الاضافات. نروح قبل ننزل هذني الاكسبوات، نزل الثانية، مع انه اني فولت الفلوس والنفط قبل لا يخلص البيت. Lock and load. Let's go. الملك وين؟ ملك ماكو. هذا الملك، لك شدك هنا؟ شدك هنا لك؟ وانا زعلان وياك. ليش زعلان؟ شو مسوي لك زعلان؟ انت وعدتني من تصير بيت level 9 تزوجني. ذكريت، صحيح قلت ازوجك، تدلل صدق كذي. هسه اجيب لك الملكة، وهاي احلى ملكة. اوه، اخيرا تزوجت. اقول لك حبيبي، شو وقت هذول يجون المعازيب؟ حبيبتي هسه يجون، انتظري شبيك، هسه يجون، هسه يجون، انتظر. هذول حبيبتي، شوفي اجو، اجوي. يلا حبيبتي، خلنا نحتفل بعرسنا. اي حبيبي، صار نحتفل بعرسنا.